أصدقاء الدحيحة من كل مكان في الجمهورية، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في عالم الدحيحة مع الدحيح الكبير دكتور كرولوس ناروز. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. عزيزي الدحيح الجميل، عزيزتي الدحيحة الأمورة، أهلا وسهلا بكم في عالم الدحيحة. يلا بينا يا صديقي مكملين مع بعض وبنحل الواجب، بس المرة دي الواجب من كتاب الامتحان. يلا بينا يلا بينا يا أولاد، نبدأ بالسؤال الأول. السؤال الأول بيقول: أي مما يأتي يعبر عن التوزيع النقطي لأزواج الإلكترونات في جزيء CO2؟ طبعا وانت مغمض عينك، CO2 عبارة عن كربونة وعليها أيوة 4 روابط، أدي ال4 روابط، والأكسجين بيكون عليها 2 زوج حر. أهو أدي 2 زوج حر. عد كده يا نجم النجوم، أنهي شكل؟ أيوة ألف طبعا ما تنفعش. ليه ما تنفع؟ لأنه مزود عدد الأزواج بتاعت الإلكترونات عند الكربون، وكده إجابتنا هتبقى ب. سؤال سهل. 2. ما عدد أزواج الإلكترونات الحرة على الذرة المركزية في بسلة 5؟ طبعا أنت عارف إن بسلة 5 حواليها 5 كلورات. 5 دكتور البسلة 5 ولا زوج حر، لأن الفوسفور كان عليه 5 إلكترونات كلهم مرتبطين، يبقى كله زيرو. اللي بعده: ما عدد أزواج إلكترونات الارتباط وأزواج الإلكترونات الحرة الكلية في جزيء بسلة 5 اللي هو البي سي ال 5 اللي هو 5 كلوريد الفوسفور. ماشي، بسلة 5 ده اسم الشهرة. ركز، لو أنت جيت تركز معايا يا صديقي تلاقي الآتي: بي ماسكة في كام؟ أيوة كلورة. طبعا أنت عارف إن كل كلورة عليها 3 أزواج، أدي كلور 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 كلور، وكل كلور عليها 3 أزواج. يلا يا صديقي، اهو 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 يا جماله، تكاتك حركاتك بسكوتاتك وكيس الشيبس اللي قاعد معانا النهارده ده اللي احنا مش عارفين نخلصه. ماشي يلا بينا. يبقى عندك 5 أزواج ارتباط اهو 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 اهو، وعندك 3 في 5 ب 15 حر. عد يا ابن الحر، كل كلور عليها 3 حر، يبقى عندك 5 ارتباط و15 زوج حر. اجابتك هتكون ج. السؤال اللي بعده: يمكن تطبيق نظرية كوسل ولويس الثمانيات على جزيء. لازم نجرب. اولا PCl3، لازم تبقى عارف ان الفوسفور يا صديقي عليه 5 الكترونات. 5 الكترونات اهو، وادي الكلور. طب ما دي تطبق الثمانيات مرتاح يا دكتور. تصدق دي تخضع، دي تخضع ونص، لان البسلة 5 طبعا ما تنفعش، والبف 3 انت عارف دول لا يخضعوا للثمانيات. كل المركبات الآتية تخضع لنظرية الثمانيات عدا كلهم ما عدا. تعالى كده يا صديقي اختصر طريقك ونجرب واحدة. تعالى نجرب جيم، تعالى نشوف جيم كده. اليود عليه ركز، اليود عليه لو انت مركز كده اهو، هو يا دكتور اليود بيكون عليه 7 يعني 7 الكترونات، وعليه كام اف؟ ادي الافات اهو. عد كده كام الكترون. انا لما جيت اعدهم كلهم يا ولاد، ادي 2 و2 4، وادي 2 و2 و2، يبقى دي 6، يبقى 4 و6 10. ده اذا لا يخضع للثمانيات، لكن كلهم لو جربتهم هتلاقيهم بيخضعوا للثمانيات. تركيب الجزيئات الآتية يتعارض مع قاعدة الثمانيات. يتعارض عدا، عارف كلمة يتعارض عدا يعني يخضع للثمانيات. يخضع للثمانيات. مين يخضع للثمانيات؟ تعالى كده نجرب. أول واحدة كربون وعليها 4 كلور أهو. طب ما دي يخضع للثمانيات مرتاح أهو، ده يخضع مرتاح قوي ده. خلاص يا مستر أنت لسه هتحل. إجابتها واضحة، لأن الكربون عليها 8 إلكترونات. ما الصيغة البنائية من الصيغة البنائية المقابلة مع احتمالات كل من العناصر X و Y و Z؟ الأول عايز أقول لك شوية معلومات. الزد تكافؤ أحادي. باين يا مستر، باين الزد أحادي. طيب والواي عليه 5 روابط، يبقى الواي خماسي، يبقى واي خماسي، زد أحادي. طب وإكس، أيوة إكس ثلاثي.
الله، تعالى بقى نجاوب. اكس ثلاثي، زد احادي. زد احادي ممكن تبقى كلور وممكن تبقى هيدروجين. بس قال لي واي خماسي. واي خماسي يبقى ما عنديش غير الفوسفور. طب اشمعنى بقى؟ لان الفوسفور يا اولاد لما تيجي توزعه على التوزيع القديم مثلا يعني كي ال ام 2 8 5، فهو عنده 5 الكترونات في غلاف التكافؤ. واضحه، واضحه جدا. النظرية التي افترضت أن الرابطة التساهمية تتكون نتيجة تداخل أوربيتال ذري لإحدى الذرات مع أوربيتال ذري لذرة أخرى بكل منهما إلكترون مفرد، هي أيوة نظرية رابطة التكافؤ. صح كده يا أولاد؟ هي اللي افترضت حوار التداخل، تداخل الأوربيتالات. طبقا لنظرية رابطة التكافؤ، أي أوربيتالات المستويات الفرعية الآتية يحدث بينها تداخل لتكوين جزيء البروم. تعال نوزع البروم. أولا أنت عارف إن البروم يعني عدده الذري 35 ومش حفظ. لما تيجي توزعه هتلاقي إن البروم بينتهي ببي 5. حصل، بس هو في أنهي دورة؟ في الدورة الرابعة، فتلاقي البروم ينتهي ب 4 بي 5. يبقى بيحصل تداخل بين ال 4 بي وال 4 بي اللي زيها. صح؟ يبقى اجابتك هتبقى ايه يا صديقي؟ ايوه اجابتك هتبقى د، لان البروم في الدوره الرابعه اخر مستوى بينتهي بيه ال4 بي اهو. يبقى لو يحصل تداخل يحصل في ال4 بي. ما الاوربيتالات المتداخله لتكوين الرابطه في جزيء HCl طبعا لنظريه رابطه التكافؤ؟ صدقني الكلور 17 لما تيجي توزعه SS بس بي. بص ادي 1S2 2S2 2B6 3S2 3B5. اول اوربيتال هو البي 5 سوري 3B اللي هو ال3 بي. اول واحد ال3 بي. طب مستر ممكن نرسمهم بس؟ معلش حاضر يا سيدي، ركز شوف انا بعمل ايه معلش من فضلك كده عشان تعمل زي. وزع فرادة كده، اعمل ازدواج. لعلم حضرتك يا دكتور ده كان اسمه بي اكس وده اسمه بي واي، التداخل هيحصل في بي زد. طيب بس والهيدروجين الهيدروجين ده كان عبارة عن 1s، يعني التداخل هيحصل هنا اهو. يبقى 1s من ذرة الهيدروجين مع ايه يا اولاد؟ مع 3 بي زد. يبقى 1s من ذرة الهيدروجين مع 3 بي زد. فين الإجابة دي؟ أيوة هي دي الإجابة. طبعا ما ينفعش تقول لي 2s. هو الهيدروجين يا اولاد عنده كام الكترون؟ الهيدروجين عنده الكترون واحد في المستوى الخارجي بتاعه، فمنين يوصل لل 2s؟ هو التداخل هيتم بين الكترون في ال 1s مع الكترون تاني او مع اوربيتال في 3 بي زد. ماشي. اللي بعده، ما عدد الالكترونات المفردة في ذرة الكربون المصارع؟ حبيب قلبي ما تنساش كنا بنوزع ذرة الكربون المصارع بالشكل ده اهو. بص اهو، صح؟ كام الكترون مفرد؟ ادي 1 2 3 4. 4 الكترونات مفردة. يمكن حدوث تهجين بين اوربيتالات المستويات الفرعية مين ومين؟ ايوه لازم الاوربيتالات تكون متقاربة في الطاقة يا صديقي، فمستحيل يعني يبقى 1s الكلام ده غلط مع 1b. ليه الكلام ده غلط يا صديقي؟ تعال اقول لك ليه الكلام ده غلط. ليه ما ينفعش 1b مع 1s؟ لان حبيب قلبي ده مستوى الرئيس الاول مع مستوى الرئيس الاول. هو اصلا في حاجه اسمها 1b؟ هو اصلا في حاجه اسمها 1b؟ لا غلط. هو لعب لك على فكره ان هما بنفس الطاقه، بس هو في حاجه اسمها 1b؟ لا غلط. طب ليه يا دكتور حضرتك اخترت ب؟ لان ده 2b مع 2s الاثنين في نفس المستوى متقاربين في الطاقه. ملاحظ الاثنين متقاربين في الطاقه. ما عدد الأوربيتالات المستويين الفرعين B و S التي يؤدي تداخلها إلى إنتاج أوربيتالات مهجنة من النوع SB3؟ طبعا أوربيتال من الإس مع 3 أوربيتالات من البي، مش شغلانة. 3 من الإس مع 1 من البي غلط، 1 من الإس مع 1 من البي غلط، لا 1 من الإس و3 من البي صح. أسئلة كويسة. الجزيئات التي يكون التهجين في ذراتها المركزية SB3. بص يا حبيبي، لو نوع التهجين SB3 يبقى شكل المركب عندك رباعي الأوجه، الشكل الفراغي رباعي الأوجه.
طب دكتور لو كان اس بي 2، لو كان اس بي 2 تقول له يا دكتور ده مثلث مستوي. طب لو كان اس بي على طول تقول له خطي. احفظ الحاجات دي، اس بي 3 رباعي، اس بي 2 مثلث مستوي، اس بي خطي. اي من الاشكال الاتيه يعبر عن تداخل الاوربيتالات لتكوين الرابطه باي؟ اولا لازم اقول لك الرابطه باي تنشا نتيجه التداخل بالجنب وليس بالراس. ومستر الرابطه باي كانت ناشئه ما بين اوربيتالات البي، فطبعا هي واضحه جدا، هي الاجابه جيم، لان دي اوربيتالات المستوى الفرعي بي واضحه. لكن دول اس ودول اس ودول اس، لا دول كلهم ما ينفعوش. خلاص كده. مع عدد الاوربيتالات المهجنه الداخله في تكوين الاوربيتالات الجزيئيه في الجزيء الواحد من الايثيلين. تعال نشوف كده. عدد الروابط سيجما يا ابني قد ايه؟ عدد الروابط سيجما يا دكتور 3. ادي 1 2 3. صح؟ صح ولا غلط؟ يبقى عدد الروابط الجزيئيه، سوري، عدد الروابط سيجما 3. طالما عدد الروابط سيجما 3 يبقى تقول له عدد الاوربيتالات المهجنه، ركز، عدد الاوربيتالات المهجنه تساوي 3، لان عدد الروابط سيجما 3، يبقى اللي هيتهجن 3. وصلت؟ يا رب تكون وصلت. الرابطه سي اتش في الايثيلين تنشا من تداخل. انا مذاكر فعارف ان في جزيء الايثيلين كان عندنا ذرة الكربون. بص معايا كده، لو انت فاكر لما رسمناها بعد التهجين. انا اسف يا شباب، دوسنا على سؤال بالخطأ. يلا بينا نكملين يا ولاد. بصوا بقى معايا اهو، ده كان اسمه اس بي 2 وده اس بي 2 وده اس بي 2، فاكر؟ وده كان اسمه ايوه بي زد. كانت ذرة الهيدروجين بتعمل تداخل هنا مع الاس بي 2 دي، وكان فيها هيدروجين بتعمل مع التداخل مع الاس بي 2. طبعا الهيدروجين هي عبارة عن مستوى فرعي اس، فانت الاس بتعمل مع الاس بي 2، الاس بتعمل مع الاس بي 2، يبقى اجابتك ب. طب عارف لو قال لك كربون وكربون، لو كربون وكربون كنت تقول له اس بي 2 مع اس بي 2، او تقول له بي زد مع بي زد. جايه الرابطه باي، الرابطه باي بين ذرتي الكربون في جزيء الايثيلين تنشأ من تداخل. قلنا الرابطه باي هي رابطه نقيه، وفي جزيء الايثيلين، ركز، الايثيلين الرابطه باي كان عندنا اوربيتال اسمه بي زد ما حصلوش تهجين مع اوربيتال اسمه بي زد، كانت بتنشأ بينهم الرابطه باي الرابطه النقيه. يبقى الاجابه د. الموضوع محتاج واحد مذاكر بس ويعرف يحل الموضوع، بسيط وابسط مما تتخيل. الزاويه بين الاوربيتالات المهجنه الاس بي 2، الاس بي 2 الزاويه كام؟ على طول 120، ما تفكرش. الزاويه بكام؟ 120 في الاس بي 2. في حاله تهجين اس بي 2 يكون الشكل الفراغي مثلث مستوي، الزاويه 120 والشكل الفراغي مثلث مستوي. الخطي يبقى اس بي، رباع الاوجه يبقى اس بي 3. من خصائص الاوربيتالات المهجنه اس بي عددها 3، لا هم 2 يا نجم. عددها 2، صح تنفع. طب ثانيه كده، خطيه الاتجاه وعددها 3، لا. طب خطيه الاتجاه وعددها 2، صح، لان هي من النوع اس بي فالزاويه 180، فهي خطيه صح، وعددهم 2 مظبوط. تنشأ الرابطه سيجما بين ذرتي الكربون في جزيء C2H2، ركز، C2H2. خلي بالك، ماشي. من التداخل الرابطه سيجما تنشأ من التداخل. بص يا حبيب قلبي، انا قلت لك الرابطه سيجما من الاس بي مع الاس بي. هو قال لك تنشأ الرابطه سيجما بين ذرتي الكربون، دي مهمه جدا، دي مهمه جدا. يبقى ذره كربون، تعالى كده ارسم لك ذره الكربون عشان بس تفتكر.
بص دي ذرة الكربون بعد ما اتهجنت بعد التهجين. فاكر يا ابني انت وهو دي كنا بنقول عليها ايه؟ ايوه اس بي، ودي كنا بنقول عليها اس بي، ودي بي واي ودي بي زد، صح؟ طيب دي كان بيتنشأ عليها الاتش، ودي كانت بتكون مع رابطة تانية زيها الرابطة سيجما بتاعة ذرة الكربون اهو. يبقى اجابتك اس بي مع اس بي مهمة. طب لو قال لك بين الكربون والهيدروجين كنت تختار اس بي مع اس. لو قال لك كربون وهيدروجين يبقى اس بي مع اس. ما عدد الروابط سيجما والروابط باي في جزيء الاستالين؟ ارسم يا عم، ادي الاستالين اهو. اهو بص معايا كده، عدد الروابط سيجما 3، عدد الروابط باي 2. كل الاخضر ده سيجما، سيجما 3 باي 2، سيجما 3 باي 2، سيجما 3 باي 2. اللي بعده تداخل اوربيتال واحد من الاس مع اوربيتال واحد من البي، اس مع بي، ينتج اوربيتالين الزاوية بينهم اس مع بي. ركز، اس مع بي الزاوية، خلي بالك اوربيتال واحد من الاس مع اوربيتال واحد من البي، اكيد خلي بالك، اكيد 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 الزاوية هتكون قد ايه؟ واحد من الاس مع واحد من البي. هقولها مرة تانية، واحد من الاس مع واحد من البي. انت هتقول بقى بص يا صديقي، الزاوية 109.5 كانت بتنشأ نتيجة تداخل. هقول لك اوربيتال ايه؟ كان اوربيتال اس بي 3 مع اس. طيب ال 120 طب عبارة عن ايه؟ ال 120 يا صديقي كانت اس بي 2 مع اس. طب ثانية واحدة كده، طب لو انا قلت لك اس بي مع الاس، ما هي ده يا دكتور كانت ال 180. طب لو هو قال لك اوربيتال واحد اس مع بي، حصل بينهم تداخل. لو قال لك اوربيتال واحد اس مع بي يبقى الزاوية 180. خلاص اس مع بي. اي مما يأتي يمثل التوزيع الالكتروني لذرة الكربون مهجنة لتكوين رابطتين باي ورابطتين سيجما. 2 رابطة باي ثانية و2 رابطة سيجما. ثانية واحدة معايا، هو نوع التهجين ايه؟ هو انت مش بتحدد نوع التهجين بناء على الروابط سيجما؟ طب هو رابطتين سيجما يبقى نوع التهجين اس بي، واللي تكون رابطتين باي ورابطتين سيجما انا شاكك بنسبة كبيرة دي الكربونة وعليها اتش بس. طب بيقول لك ايه بقى؟ انت تعمل تهجين اس بي النوع ده 1 اس 2 2 اس 2. بس الكلام ده غلط، انت كده يعتبر ما هجنتش كده، ما فيهاش اي حاجة، طبعا دي غلط. ذرة كربون مهجنة لازم عندك اس بي مرتين. ايوه لازم عندك اس بي مرتين. طيب ب 1 اس 2 ماشي، والاس بي مرتين و2 بي واي و2 بي زد. ايوه هي دي صح، هي دي صح اهو. الاس بي اتكررت مرتين صح، ما هو انت اس بي سيجما، اس بي سيجما 2 سيجما وعندك 2 باي اللي هي الاوربيتالات النقية، يبقى الاجابة ب. 26 منوع تهجين ذرة النيتروجين في جزيء النشادر. نعد عدد الروابط سيجما وعدد الأزواج الحرة. عدد الروابط سيجما وعدد الأزواج الحرة. عدد الروابط سيجما 3 زائد الأزواج الحرة 1 يبقى ب4. طالما 4 يبقى اس بي 3 مفيهاش حاجة. أي من أزواج الجزيئات الآتية يتفق في نوع التهجين في في الذرة المركزية؟ طبعا لازم تكون الذرة واحدة في معظم الوقت يعني، لكن مش شرط. تعالى يا صديقي كده نجرب جيم. تعالى نقول ليه بنجرب جيم. شوف كده، شوف كل واحدة نوع التهجين. مش عارف بقى مين بقى مش عايزنا نكمل الحصة. التابلت بيفصل يا جماعة بقى كل شوية، ما نركز بقى. طب يلا يا دكتور، بالنسبة هنا عدد الروابط سيجما في ده دول 3 سيجما، يبقى إذا يا دكتور نوع التهجين اس بي 2. طب هنا انت عندك 2 سيجما، ادي واحدة سيجما ودي واحدة سيجما زائد زوج حر، يبقى نوع التهجين برضو اس بي 2 لان دول 3، يبقى اذا الاثنين دول زي بعض. سؤال مهم جدا، ما نوع التهجين الحادث في ذرات الكربون، في ذرات كربون المركب
CH3 CH2 CH2. لا ده انت كده تعالى نمسك عدد الروابط سيجما ونفصصه. اولا CH3، بص انا برسم اللي هو بيدوني بالظبط. CH2 CH، مركز معايا يا صديقي؟ تعالى كده بسرعه كده، بص معايا هنا يا مستر التهجين. ادي عندي 4 روابط سيجما يبقى هنا SB3، 4 روابط سيجما يبقى SB3. الكربونه دي عندك سيجما 3 بس يبقى SB2. طب ودي كام؟ ادي 1 سيجما يبقى SB2. يبقى نوع التهجين بتحسبه على عدد الروابط سيجما، يبقى SB3 SB2 يبقى الاجابه ج. يا رب تكون وصلت. ما التغير الحادث في مقدار الزاويه بين الاوربيتالات المهجنه عندما يتغير نوع التهجين من SB3 الى SB2 الى SB؟ بص SB3 الزاويه 109.5، SB2 الزاويه 120، SB الزاويه 180. انا شايف ان الزاويه بتزداد، يبقى من SB3 ل SB الزاويه بتزيد. سهل. ما عدد كل من الروابط سيجما وباي في الجزيء المقابل؟ لازم تفك كل حاجه. ادي الاتش وادي الكربونه وعليها 3 اتشات، وادي الكربونه وعليها 3 اتشات. مش شرط يعني اكتبها اتش عادي. عد لي يا ابني عدد الروابط سيجما وعدد الروابط باي. الواد الشاطر الذي سيجما 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 سيجما. كام باي؟ ادي 2 باي بس، يبقى هي الاجابه الف. 12 سيجما و2 باي. قلنا يا جماعه الرابطه الثلاثيه 1 سيجما و2 باي، الرابطه المزدوجه 1 سيجما و1 باي. طب الرابط الفرديه كلها سيجما، الرابط الفرديه كلها سيجما 31 مع عدد الروابط باي في المركب. عد يا عم، ادي 1 باي وادي 1 باي وادي 2 باي. يبقى يا دكتور كده قد ايه؟ كده 4. خلاص كده يا اولاد. طبق القاعده اللي انا قلت لك عليها. اي مما ياتي يعبر عن انواع الروابط في جزيء كل من الاكسجين والنيتروجين والهيدروجين. بالنسبه يا اولاد للاكسجين 1 سيجما و1 باي. طب النيتروجين احنا قلنا الرابطه الثلاثيه 1 سيجما و2 باي. حلو. يبقى هنا يا دكتور هنا 1 سيجما و1 باي، هنا 2 باي 1 سيجما. يبقى طب الهيدروجين طبعا سيجما، يبقى سيجما صح. النيتروجين 1 سيجما و2 باي صح. رابطه سيجما ورابطه باي، يبقى اجابتنا هتكون ب. سؤال جميل. الرابطه الفرديه سيجما، الرابطه المزدوجه 1 سيجما و1 باي، الرابطه الثلاثيه 1 سيجما و2 باي. طب في المركب المقابل يمكن حلينا السؤال ده ونحله مرة تانية. ذرتي الكربون التي تكون الزاوية بين أوربيتالاتهم المهجنة 180 اللي عندها الثلاث روابط دول اللي هي الرابطة الثلاثية، يبقى بين 3 و4 اللي هي كانت بالظبط عاملة زي الاستالين اهو. يبقى الإجابة 3 و4، يبقى إجابتك هتكون د. اللي بعده أسئلة الهاي ليفل المستويات العليا. ما عدد كل من الروابط سيجما وباي في الجزيء الواحد من المركب؟ لازم ترسمه صح وتعتمد على طالب بيعرف يرسم مركبات بناء على التكافؤات. انت قلت يا دكتور ان الكربون عددهم ادي 1 2 3 4 5، ادي 5. طيب وعندك هنا 3 اتشات. لازم الكربونة يا اولاد يكون عليها 4 روابط، علشان كده الكربونة دي هحط لها رابطة ثلاثية تنفع اهو. الكربونة دي كده عليها 4 ودي عليها 4، وكمان هاجي عند الكربونة دي كده وبرضه احط عليها ايه؟ رابطة ثلاثية. طيب عد لي كده عدد الروابط سيجما وعدد الروابط باي. الروابط باي ادي 1 2 3 4، 4 روابط باي، 4 روابط باي، يبقى ممكن ب ممكن د. طب سيجما، عد بقى سيجما معايا. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8، 8 سيجما 4 باي، 8 سيجما و4 باي هي د. تعتمد على فكرة انت بتعرف ترسم مركب ولا لا. طب برسمه ازاي يا دكتور؟ الكربونة عليها 4 روابط، صدقني الكربونة يا ابني عليها 4 روابط. اسمع الكلام.
طب انا بخترع ان الكربونه توصل ل4 ازاي؟ بكمل بالروابط باي. خلاص كده. خلي بالكم دي هترسموها في ثالثه ثانوي وان شاء الله في العضويه. يمكن هي مش عليكم دلوقتي بس هي عليك في ثالثه ثانوي جدا. 34 اي الجزيئات الاتيه تثار احدى ذراتها قبل حدوث عمليه التهجين؟ يا حبيبي وانت مغمض حاجه فيها كربون، مفيش غير دي. هيدروجين ما فيهاش، نيتروجين نشادر لا، نيتروجين لا. اي حاجه فيها كربون. ازاي؟ السي اتش 4 نفس صيغه السي اتش 4. الجزيء الذي يتضمن 14 الكترون، 2 زوج الكترون حر، 2 رابطه من النوع باي. تعال نشوف مين اللي بيتضمن 2 رابطه من النوع باي. اولا ده في رابطه واحده باي ما ينفعش. تعال نشوف ده كده. برسم اهو. اولا ده ما عندوش 2 زوج حر، ده عنده زوج واحد، لا ما ينفعش. اعتقد دال. تعال نشوف دال كده. الأول واحدة عندها 2 زوج صح كده؟ طيب خلي بالك هو قايل لك انت عندك 14 الكترون، 2 زوج الكترون حر. طيب لا دي مش هتنفع، اعتقد دي كده مش هتنفع عشان دي عندها اكسجينتين. طب تعالى نشوف النيتروجين كده. النيتروجين مع النيتروجين ادي زوج وادي زوج، 2 زوج حر صح؟ تمام. و2 رابطه من النوع باي. ادي رابطه باي وادي رابطه باي، ادي عنده 2 باي وعنده 14 الكترون صح؟ طب ما النيتروجين 7 والنيتروجين 7، يبقى اجابتك هي ج. ج صح. هاي ليفل. وبكده يا ولاد نكون خلصنا حل اسئله كتاب الامتحان. اهم الاسئله في كتاب الامتحان. ما تنسوش يعني تعملوا لنا كده فولو وتكتبوا لنا في الكومنتات نحل معاكم ايه كتب تانية. احنا ان شاء الله بنحل في ثالثه ثانوي كتاب مندليف، وبنحل كتاب الامتحان، وبنحل كمان كتاب التفوق. ولكن في ثانيه ثانوي احنا بنشتغل معاكم من كتاب الامتحان وبعض الاسئله من كتاب مندليف. نشوفكم على خير. كان معاكم الدحيح الكبير. ربنا معاكم يا شباب. كنت معاكم في نص ساعه كامله. مع السلامه.